بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ هذا البرنامج وهو استكشاف الديسكتوب. تشرف السوق الليبي بعض الأنواع من الحواسيب الكمبيوترية، زي الليفينوفو والاتش بي والفوكسكون والجيجا بايت والانتل والدل وتوشيبا والاسوس والام اس اي وغيرها كثير. في اللوحة الأم عندنا حاجات رئيسية تعتبر هي متكررة كأسباب الفندمنتال، الأساس الذي يبنى عليه غيرها، زي السي بي يو، زي النورث بريدج الشمالية، الشيبس الشمالية، والشيبس الجنوبية ساوث بريدج، ولا السوكت نتاع الرام ما شاء الله. وعندك انت المنافذ سلوت نتاع الهارد ديسك الاي دي اي، وعندكم هذا المنفذ نتاع الفلوبي، وعندكم منفذ نتاع الطاقة نتاع الهارد ديسك، وعندكم منفذ الاي جي بي هو الخاص بالعرض هذا، ومنافذ البي سي اي العادية لتركيب الكروت. وعندكم الشيء الرئيسي طبعا الأساسي هو البيوس، ذاكرة الروم بيزك انبوت اوتبوت سيستم، فهي الأساس الذي يوجد فيه دستور المذر بورد. طبعا الشركات واجدة متنافسة ومختلفة، وكل واحدة تمشي في جهة. هذه لوحة أخرى. عندكم هنا السوكت نتاع السي بي يو يسموا فيه ال جي اي، طبعا منافذ اللي فيه زي سنون طالعة من اللوحة. هذه لوحة متطورة عن اللوحة اللي قبلها اللي كانت فيها عبارة عن ما عندهاش أسنان. القاعدة نتاع السي بي يو ما عندهاش أسنان في المذر بورد اللي قبلها. وعندكم نفس الشيء يتكرر. عندكم هذه النورث بريدج والسوث بريدج، ولكن كرت الشاشة الاي جي بي طبعا نفس غير، هو حكاية ان هذه عندها بي سي اي اقل، وها عندكم سلوت للرام، ففي اختلاف. طبعا عندكم هنا المنافذ نتاع الكروت نتاع الهارد الساتا، منافذ الساتا. وهذه لوحة اخرى نفس القصة، عندها السوكت بتاع السي بي يو يسموا فيه ال جي اي. طبعا السنون اللي يطلع من اللوحة بهالشكل هذه يسموا فيها ال جي اي، السوكت بتاع المعالج. عندكم نفس القصة، عندكم نورث بريدج وساوث بريدج، وعندكم هاو الحجر بتاع البيوس اللي طبعا تغذي في البيوس 3 فولت طبعا التغذية بتاع البيوس. وهذه لوحة أخرى جاية طبعا أبعد شوي، المنفذ نتاع المعالج ونورث بريدج والساوث بريدج، والحجر نتاع البيوس. وهاو البيوس بعداكم مربع. في الأنظمة القديمة كان البيوس تعتبر أنظمة مش قديمة جدا، أنظمة متوسطة في النص، مازال في أقدم من هيك. البيوس كان مختلف عن هيك، كان أقدم، كان أكبر، ولا متوسط الحجم. هاي عندكم هذه لوحة أخرى حتى قديمة. عندكم منفذ السي بي يو، السنون طبعا في المعالج مش في اللوحة ما عندهاش سنون. هذه لوحة قديمة، ونفس القصة موجودة متكررة. عندكم النورث بريدج والساوث بريدج، وشيء يعتبر أشبه بأساسي، وفي نقل الأوامر والتعليمات من جانب إلى آخر، من الذاكرة إلى الرام إلى المعالج للتحليل. نظام شبه متشابه. باهي. عندكم لوحة أخرى نفس القصة. هذه طبعا المعالج لوحة عادية، طبعا السوكت بتاع المعالج عادية، سنون في المعالج مش في اللوحة سنون. وعندكم هنا النورث بريدج والساوث بريدج، والحجرة 3 فولت اللي تغذي في البيوس. والبيوس نتاعنا في اللوحة القديمة هذه شوفوا كيف شكلها، بيوس مستطيل الحجم، متأخر، يعني يعتبر متأخر. هذه لوحة أخرى المعالج، السوكت بتاع المعالج سنون طلعت منه، يعتبر هي اللوحة السوكت ال جي اي، نوعيتها ال جي اي نورث بريدج والساوث بريدج، والحجرة نتاع البيوس. عندكم منافذ الساتا نتاع الهارد ديسك، البيوس أو السوكت نتاع البيوس أو القاعدة اللي مركب عليها البيوس، نقدر نحوها في أي لحظة بواسطة بنسة خاصة. عندكم منفذ كارت الشاشة ال جي بي، وهاو عندكم منافذ نتاع الهارد ديسكات.
طبعا هو عندكم هنا أقلام واحد بيستعملها للرسم. عندكم هنا، وهذا هذا المعالج، هذا مكان المعالج، هذا النورث بريدج، وهذا السوت بريدج. عندكم هنا الحجرة اللي تغذي البيوس، والبيوس في جهة تانية. الشركات مختلفة التصميم والتصنيع. وها عندكم الساتا متاع الهارد ديسك. طبعا وصلت الداتا متاع الهارد ديسكات يعتبر نوعا ما متقدمة، ليس متأخر. وهذه نوعية الهارد ديسكات، المنفذ بتاع الاي دي اي بتاع الهارد ديسكات القديمة بتاع الداتا معمول فيها. عندكم لوحة أخرى نفس القصة. وعندكم هنا السوكت بتاع المعالج. طبعا ال جي اي سنون طلعت لبرا. عندكم النورث بريدج والسوث بريدج. عندكم البطارية بتاع البيوس، وهو البيوس موجود هنا البيوس يعني. وعندكم السلوت بتاع الرامات، وهكذا نفس القصة. هذا جهاز قديم جدا يعني. عندكم هو السوكت بتاع المعالج، النورث بريدج والسوث بريدج. وعندكم الحجرة، الباتري. وعندكم البيوس من النوعية مربعة لكن ملحوم الحام. وها عندكم اسمه اي دي اي. الاي دي اي واحد تاني، هذا خاص، هذا بتاع الهارد ديسك، وهذا بتاع السي روم. سلوت بتاع الرامات. وعندكم لوحة اخرى نفس القصة، السوكت بتاع المعالج. طبعا ال جي اي سنون طلعت لبرا، النورث بريدج والسوث بريدج. عندكم هاو الساتا بتاع البيانات بتاع الهارد ديسك. عندكم هاو البيوس موجود في الوسط، وهاو السلوت بتاع الباور. طبعا نوعيته في عشر سنون، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 هذاك يعني 20 منفذ. يعتبر متأخر، مازال في 4 سنون ثانيات. لكن المنفذ بتاع كارت الشاشة مديور بي سي اي اكسبرس، مش اي جي بي زي الاولات. يعتبر هذه لوحة افضل من الاخرات يعني. المنفذ هذا داعم لي كروت شاشة اعلى يعني 1 جيجا و2 جيجا. يعتبر فيه مزايا افضل اللوحة هذه على اللي قبلها. وهذا السنون بتاعت اليو اس بي عبارة عن 8 سنون يعني. وعندكم سن اضافية زايدة 8 سنون. ونفس القصة، هذا يو اس بي، منفذ اليو اس بي الخارجي، يو اس بي اللي تركبوه في الامام الديسكتوب. وهاو عندكم كارت الصوت ان شاء الله. واو عندكم لوحة اخرى نفس القصة، الشيء يتكرر غير هي تطور الانظمة يختلف. عندكم هاو المعالج راكب عليه مروحة. وعندكم هاو النورث بريدج والسوث بريدج، والسلوت بتاع الرام، واي دي اي بتاع الهارد ديسك، ومكان الحجرة. البيوس طبعا الصورة مش واضحة زين، لكن البيوس قد يكون هنا في الجانب هذا موجود. هذه لوحة اخرى نفس القصة. عندكم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 اي 24 سن. منفذ بتاع الطاقة او الباور سبلاي 24 سن. وعندكم هذا ال جي اي، هذه تعتبر لوحة اكثر تطورا. تعتبر هذا الكارت الشاشة فيه البي سي اي اكسبرس، مش منفذ اي جي بي، لا مش منفذ اي جي بي، هذا منفذ البي سي اي اكسبرس. هاو البيوس محروق. هاو عندكم السلوت بتاع البي سي اي محروق. عندكم مكان الحجرة، وعندكم هذا البيوس حتى مكتوب عليه اسمه جي 41 ام. طبعا البيوس خاص بالمذر بورد اسمها هيك. السرعة الداخلية الاف اس بي، فرونت سايد بس. اللوحة اسمها جي 41 ام. طبعا ازرق، شركة ازرق. كتابة البيانات هذه مهمة جدا. هاي نتجه الى الجانب الاخر. عندكم هذه لوحة اخرى موجود فيها. هذه اللوحة فيها لوحة اسمها جيجا بايت. فهي كتابة الاسماء العلمية للمذر بورد مطلوب جدا. والجي 1 شنو اسمها كلام مكتوب. عندكم المنافذ بتاع العرض ما شاء الله بي سي اي اكسبرس. يعتبر الشاشة المذر بورد متقدمة يعني كويس. الصورة مش واضحة زين، لكن واضح انه كانت المنفذ بتاع المعالج، السلوت بتاع المعالج، سوكت
حتى الاسم العلمي بتاع السوكت بتاع المعالج اسمها مكتوبة، السوكت 1150. طبعا ال LGA السوكت بتاع ال LGA بتاع المعالج أصناف عديدة جدا وليس صنف واحد، ولا يركب عليها جميع المعالجات اللي المفروض يركب على كيف قال ال LGA مختلفات جدا، فيه أرقام 1155 و 1150 أرقام عديدة. هذه لوحة أخرى طبعا قديمة، هذا منفذ 8GB، منفذ العرض 8GB. هاو سلوت بتاع المعالج سوكت LGA. عندكم النورث بريدج والساوث بريدج، منافذ الرام. طبعا تكرر اللوحة دي FSB 1066. عندكم الساتا موجود، ساتا حجرة بتاع البيوس موجود هنا. هذه لوحة أخرى نفس القصة، السوكت بتاع المعالج النورث بريدج والساوث بريدج، الحجرة بتاع البيوس طبعا مش واضح زين، لكن واحد يدقق النظر يقدر يكشف البيوس وين يقع، الصورة مش واضحة زين. هذه الساتا بتاع الهارد ديسك. عندكم IDE بتاع الهارد ديسكات القديمة موجودة، اللوحة تعتبر مخضرمة. لوحة أخرى قديمة نفس القصة، يعني عندكم السوكت بتاع المعالج النورث بريدج والساوث بريدج. عندكم IDE نوعين، بتاع المعالج بتاع الهارد ديسك وبتاع السي دروم، سلوت بتاع الرام، يعني ما شاء الله فلوبي ديسك، مكان فلوبي ديسك. عندكم هاو البيوس موجود هنا ان شاء الله واضح يضبع البطارية بتاعه. عندكم لوحة أخرى نفس القصة، هذا مركب عليه طبعا الواضح ان كارت الشاشة PCI Express. تعتبر لوحة اسمها أسوس، الاسم الموجود العلمي. المعالج عليه مروحة تستحق تنظيف. عندكم موجود ساتا، منافذ الساتا عديدة جدا ان شاء الله. عندكم PCI عادي بتاع، وهذين USB، منافذ USB بتاع العرض بتاع الديسكتوب الأمامية. مزيدا من تقدم 1400 واط CPU. هذه لوحة أخرى نفس القصة، لكن طبعا مش كل لوحة يبان فيها كل اللي متعودين عليها في القاعدة. عندكم هذا السوكت بتاع المعالج، الحجرة بتاع البيوس، وين النورث بريدج والساوث بريدج تم دمجها وموجودة بشكل أصغر. قد تكون هذه النورث بريدج وهذه الساوث بريدج، قد تكون. طبعا هذا الشيء يستحق النظر وتكبير العدسة والبحث في الانترنت، وقد ما نحصلوش المعلومة كافية. هذا السلوت بتاع الرام. طبعا حتى البيوس في حد ذاته هنا تختلف وضع، مش نفس البيوس المربع. قد يكون من نوعية صغيرة جدا بتاع 8 أرجل، صغير جدا، يعني حاليا ما يبانش عندي النظر. يعني كل هذين مترشحات ان يكون هذا فلاش، قد يكون هذا بيوس عبارة عن 8 أرجل صغير. هذا من نوعية الفلاش الذواكر الروم ريد اونلي ميموري، اللي هي نفس اللي تخزن عليها البيوس بيزك انبوت اوتبوت سيستم. هذه لوحة قديمة نفس القصة، السوكت بتاع المعالج النورث بريدج والساوث بريدج، والAGB 8X، منفذ PCI سلوت سيريال أتا، يعني لوحة أقدم بكثير. وهذا أنواع اللوحات اللي مديورة بشكل صغير وكبير وأحجام ومواصفات، وكل نوع يناسب نوعية معينة، نوعية نانو، بيكو، ميني، ماكرو، ستاندرد. هذه لوحة أخرى قديمة جدا جدا نفس القصة، لكن هي هدنا شكلها قديم بكل. في حتى إذا منافذ بتاع الكروت، بدل ما يبدأ بالPCI سلوت ولا عندك إيزا سلوت، منافذ الكروت القديمة. هو البيوس موجود شكل مربع مستطيل قديم، البيوس القديم هذا. الروم حجمه أقل طبعا، بنقلوا به حجم البيوس كبير وذاكرته صغيرة. منفذ الباور